السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. في طيارة ظهرت، هذه الطيارة راح توصل في أي مكان أنت في العالم خلال ساعة واحدة فقط. هذه الطيارة تبنتها الصين، وأيضا هذه الطيارة هذا ما توقعته أيضا مسلسل الكرتوني الأمريكي سيمبسون، إنه راح يظهر طيارة راح توصل أشخاص. يعني لما جاي سيمبسون يركب الطيارات وصلته إلى المكان الثاني مباشرة بأسرع وقت ممكن. وهذا ما تبنتها الصين، عملت طيارة ثورية تجوب العالم خلال ساعة واحدة فقط. يعني لو الشخص مثلا موجود في أمريكا وحاب يروح مثلا أحد دول الخليج، خلال ساعة واحدة فقط رح يوصل هذه الدولة. يعني أنت حاليا مثلا لو الشخص مثلا مسافر أمريكا إحدى دول الخليج، راح يحتاج أقل شيء عشان يوصل أحد دول الخليج، راح يحتاج 12 ساعة ل 14 ساعة لوصول أحد دول الخليج. ولكن بهذه الطائرة التي تبنتها الصين حاليا، أنت راح توصل إلى الدولة الأخرى خلال ساعة واحدة فقط. يعني الناس اللي بتروح على استراليا، بتروح على أمريكا، بتاخذ مدة طويلة. بهذه الطيارة اللي راح تظهر في القريب بإذن الله سبحانه وتعالى، تقريبا في 2025 راح تظهر هذه الطائرة. يعني أشياء كثيرة توقعتها هذا المسلسل الكرتوني سيمبسون، وحاليا ظهرت هذه الأشياء ظهرت على أرض الواقع. وإحنا عارفين إن المسلسل الكرتوني سيمبسون متى ظهرت أو متى تم عمل هذا الإنتاج. المسلسل تم عملها في الثمانينات، وتوقعت فيها أشياء وفعلا تحققت هذه الأشياء على أرض الواقع. فهذه الطيارة راح تظهر بإذن الله تقريبا في 2025. تعال نشوف التفاصيل أكثر عن هذه الطائرة. خلال ساعة واحدة فقط، طائرة صينية ثورية تجوب العالم. تبنى الصين حاليا طائرة تفوق سرعتها سرعة الصوت، بحيث يمكنها نقل عدد محدود جدا من الأشخاص إلى أي مكان يريدونه حول العالم خلال ساعة واحدة فقط. وتبلغ السرعة المفترضة للطائرة نحو 19 ألف كيلو متر في الساعة، وهي قادرة على استيعاب 10 أشخاص فقط بحسب ما أوردته صحيفة ديلي ميل البريطانية. وستكون الطائرة التي يبلغ طولها 45 متر قادرة بشكل كبير جدا على تجاوز سرعة الصوت ب5 مرات بفضل تصميمها المعقد. وجرى كشف النقاب عن التصميم الأول للطائرات عبر دراسة أجراها علماء فضاء صينيون شاركوا في مهمة خارج الأرض إلى المريخ والقمر، ونشروها في مجلة. ويستند تصميم الطائرة الصينية الجديدة إلى تصميم طائرة بويونغ مانتا إكس 47 سي التي تخلت عنها وكالة ناسا الفضائية عام 2000 بسبب تكلفتها الباهظة. وشارك في تصميم هذه الطائرة المهندس مينغ خان تانغ الذي عمل سابقا في وكالة ناسا. وتقوم الطائرة على وجود محركين منفصلين بدون أجزاء متحركة على كل جانب من جوانب الطائرة. ورغم أن النموذج الأولى قد لا يصل إلى الإنتاج قريبا، فإنه مهم لتوفير إرشادات مهمة لتطوير الطائرة والمحركات بشكل كبير جدا لكي تفوق سرعتها سرعة الصوت. وتهدف الصين حاليا إلى إنتاج أسطول من هذه الطائرات بحلول نهاية عام 2035، وتوسيع بعض الطائرات لنقل 100 راكب بحلول 2045.